صدق احنا تمنينا طبعا نلعب ضد كوستاريكا، بس استفادينا من هاللعبه. مدرب جديد، اللواعيب كلهم لعبوا وقدرنا يعني نبين نفسنا للمدرب، ونحتاج وقت. لواعيب جدد، المدرب هاي اول لعبه له، تمرينين متدربين وياه، فشوية وقت نحتاج، ونتمنى الدعم من الجمهور العراقي والميديا همنا ويانا يعني يساعدونا. احمد، غبت فترة كبيرة عن المنتخب الوطني، اليوم كيف شاهدت الاجواء داخل الملعب؟ يعني eu sou بابا تدري. شنو السؤال؟ بعد الغياب لفترة طويلة عن المنتخب. Eu sou translated. ايش هي ماما؟ زين، يا بلاد. فرحان بانه يعني راجع للمنتخب، وصار لي هواية ملاعب للمنتخب وللجمهور العراقي، وان شاء الله للجايات يعني افضل. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، مبروك لهذا الجمهور اللي جاء. احنا كنا نريد نسعد هذا الجمهور، بس الحمد لله والشكر اللعبة ما قامت، وان شاء الله القادم افضل ان شاء الله. والله استفادينا احنا كلاعبين، استفادينا لعبات قوية، وان شاء الله نتمنى من الاتحاد يكثر لنا بيش لعبات قوية عمود احنا نستفاد، المنتخب يتطور، وان شاء الله القادم افضل، وان شاء الله نمشي نفرح هذا الجمهور. حسن، اليوم اجتماع بين المدرب وبين اللاعبين عن القرار، شنو اللي دار بيناتكم؟ بشكل مختصر. اول شيء على مود المنتخب يتطور، قلنا احنا نمشي نريد نتاهل كاس العالم، وامشي منتخبنا يتطور.